أكلة سهلة وبسيطة وجميلة ومش مكلفة، وبجد حلوة جدا. أكتر الناس بتحبها، كبير وصغير. ما تيجي نشوف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا ترى جربتي بقى الطريقة دي قبل كده ولا لأ؟ في تركة صغيرة هنقولها مع بعض في الفيديو، بس يا رب تعجبكم إن شاء الله. ما تنسوش تقولولي بتشوفوني منين. صلي على رسول الله عشان ندخل على الفيديو والطريقة على طول. وقبل ما ندخل على الفيديو على طول نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا عندي حلة فاضية زي ما احنا شايفين، خليتها كده تسخن، وبعدين نزلت بمعلقتين كبار من الزيت. ايوه انا عارفة ان الزيت غالي، معلش تعالي على نفسك شوية عشان الرز يبقى مفلفل كده ويبقى حلو معانا. طبعا الرز مغسول وسايباه يتصفى، حطيته بالشكل ده. انا بحب قوي اشوح الرز، اي حاجة بعملها فيها رز بحب ان انا اشوحها. ضفت الرز بالشكل ده. الرز نص كيلو، العدس هيكون ربع كيلو. تمام تمام. طبعا العدس برضو مغسول ومتصفي، ونزلت كده على الرز وشوية من الملح، والاساسي الكمون. شوية حلوين كده من الكمون بيدوا طعم وريحة حلوة جدا. وهقلبهم بقى مع بعض. هبتدي بقى ان انا اشوح فيهم شوية كده، وطبعا مش هخلي رزاية واحدة تتلسع، نخلي بالنا. وهبتدي بقى اقلب كده، اشوحهم شوية كده مع بعض. احب اذكرك انك تذكري الله. دي تركة صغيرة وممكن تكوني بتعمليها. هجيب واحدة من المرقة وهضيفها على الرز طبعا مع الملح مع الكمون. خلي بالك ما تزوديش الملح قوي وما تزوديش كتير من المرقة. انا حطيت واحدة بس، يا دوب تدينا طعم. على فكرة بتدي طعم حلو قوي، لو ما جربتيهاش جربيها مش هتندمي. هبتدي بقى انزل بالمية. طبعا مش هكتر المية، خلي بالك المية لما بتكتريها في الكشري العدس الاصفر بالذات هتلاقيه عجن، وتحسي ان هو يعني اسفة اكل فراخ مش هيبقى حلو خالص. لازم تظبطي المية بتاعتك كويس جدا. انا هنا بص حاطه مية قد ايه، بس هضيف شوية صغيرين كمان بالشكل ده، وقلبتهم كويس. قوليلي بقى على التركة اللي جاية دي بتعمليها ولا لأ؟ فاكرين زمان لما كانوا بيعملوا لنا الكشري العدس الأصفر ويقولوا هنتفسلك بيضة كده فيه؟ فاكرين كلمة أتفسلك دي؟ تتفس كده البيض. بصوا هما بيضتين، أنا ضفت بيضتين بس عشان أنا وزوجي بس. وطبعا أول ما هيتشرب هوطي عليه على طول بالشكل ده. وطيت عليه بقى خالص. وتعالوا بقى نعمل مع بعض الطماطم المخللة على ما الرز يستوي. هنا عندي طماطم قطعتها، لازم تكون جامدة عشان اعرف اقطعها كويس. اسفة. هنا بقى عندي فلفل الوان وفلفل اخضر، وضفت عليهم بقى شوية كده من الملح، وحاجة كمان بسيطة كده من الكمون. كنت ناسية الفلفل الاخضر الحامي، جبته بقى كده وغسلته وقطعته وضفته كمان عليهم. اديتهم ضربتين حلوين كده في الكبة بالشكل ده. وعصرة ليمونة، الليمونة دي بقى مهمة جدا كده اهو بالشكل ده. واقلبهم طبعا مع بعض كويس قوي. وهبتدي بقى احط كده على الطماطم بحب اقطعها. في ناس كتير بتحب تخليها سليمة وتقطعها كده من النص وتحشيها،
لا بصراحة بحبها كده تكون متقطعة جاهزة، وانت بقى تقدري تاكلي براحتك خالص. اما تكون سليمة مش هتعرفي تتحكمي، كده بيكون اسهل واحلى بكتير. وعايزة اقول لكم مع الكشري فظيع، سواء الكشري المصري او الكشري الاسكندراني اللي هو بعدس اصفر، بيبقى جميل قوي. ايه رأيكم بقى في طبق طماطم مخللة تحفة؟ وطبعا العشق بتاعي فلفل الوان، دي حاجة تانية خالص. قولولي بقى بتعملوا الطماطم زي كده ولا بطريقة مختلفة، واكتبولي في الكومنتات. وهنا بقى كان الفيديو بتاعنا خلاص خلص، وبصوا البيض اهو اتسلق وبقى زي الفل. الدفسة دي ليها بصوا الدفسة دي ليها معنى تاني خالص. طبعا دي ايام زمان، ايام ستي بقى الله يرحمها، ربنا يرحمها يا رب ويغفر لها، وامي واموات المسلمين اجمعين. بصوا بقى الرز مفلفل وجميل ازاي، سخن كده وحاجة يعني اروح اكل بقى. يلا تعالوا كلوا معانا. اكتبولي بقى بتعملوه كده ولا لا، ما تنسوش دعوة حلوة. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله.